السلام عليكم، شنو احوالكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم باش نشوفوا مع بعضنا الباك اوفيس، كيفاش ندخلوا له، شنو هو فيه وكيفاش نجموا نعدوا اون كوموند. دونك ندخلوا للسيت اوفيسيال نتاع ماكوكو. اليوم باش ندخل باك اوفيس تونسي. دونك مي سي لا ميم شوز بور لا تونيزي et l'Algérie, donc c'est le même système. باش يدخلنا للبوتيك. احنا باش نمشيو هنا الفوق وندخلوا سيدونتيفي. فوالا، هو هنا باغ ديفو يحط الواحد الاسم نتاعي. احنا باش نمشيو الان كونت جديد. دونك تحط نون دوتيليزاتور اللي انت اخترته والمود باس. هذاك فوالا نورمالمون يتعدى اذا كان ما غلطتش في المود باس، سينو اون ريفي. فوالا احنا توا دخلنا الباك اوفيس نتاع اماني. باك اوفيس جديد، دونك سي ان نوفو كونت. شنو نلقاو هنا؟ هذايا اللي حكينا عليه نتاع لوتوشيب. وقت اللي اماني الكوموند ان لو، لو بروميي لو هنا باش يجيوها 60، دونك 60 جور نتاع البينير اللي حكينا عليهم. لي ماكبي هذوما النقاط نتاع البونوس نيميرو 3 اللي هما سا بروميير كوموند. دونك فيها دي برودوي، لي برودوي جابولها الماكبي هذوما. البورتفوي هنا تلقى شنو عندك فلوس، مي ديستريبيوتور اغوش شنو عندك في الشجره نتاعك اغوش و ادروات. به هذيا المعلومات الخاصه باماني. اوتوشيب اناكتيف خاطر مازال ما عدتش لو، دخلت بالبوستر. دونك اول لو تشريه هذا يولي اكتيف، هذا يولي 60 يوم ويبدا ينقص بشويه بشويه. دونك ديما قدامكم لوتوشيب وقتاش باش يوفى، باش احنا اذا كان اون في با دو فونت ديسي اللي يولي صفر معناتها نمشيو نخدمو نعديو اون كوموند. سينو اذا كان نخدمو ديما في الفونت اوتوماتيكمون هذا باش يقعد ديما فيه ايامات. معناها هنا جورنال دي ترانزاكسيون باش تلقى فيها الارباح نتاعك، لي بونوس اللي حكينا عليهم. كل ما تربح حاجه باش يعطيك الديتاي، بونوس بينير كذا، ليدرشيب كذا، ماتشينغ بونوس، بونوس سور لي فونت، يحطهم لك هنا. افيلياسيون هنا يحط لك الريزو نتاعك. بروميير نيفو هما اللي باسمك انت، قداش عندك من واحد. دوزيام نيفو هما اللي باسم هذايا، اسم جماعه بروميير نيفو اكسيتيرا. بورتفوي يعمل لك اون جلوبال ديما من اللي دخلت، ويحط لك مثال البينار من اللي دخلت قداش ربحت. دونك هنا ديتاي بالدات وهنا لو توتال. ابيرسو دي روسيت هذا يحط لك ستاتستيك كل شهر شنو خدمت، مره طالع مره هابط باش تشوف روحك. هذايا اللي باش يعدينا من جراد لجراد باش نعرفوا اللي احنا باش نتعداو. احنا قلنا الجراد نتعداولو بالكومول دي كريدي في البات فابل. دونك البات فابل نتاعك اللي ديما تولي صفر هما اون فيت سيستيم يلمهم. وقت اللي توصل ل 500 هنا تتعدى الكونسلتون. دونك يبدا 10% 20% 15% اكسيتيرا حتى لين تولي 100%. معناتها انت راك عملت 500 كريدي في البات فابل. الاف هذه هي اللي باش تخلينا نعملوا ان اكزامبل هنا، هي اللي باش تخلينا نربحوا لو بونوس دو ليدرشيب. تنزل عليها يجيوك دي بوبليسيتي هنا نورمالمون تصور، تنزل على افيشي بلوس. هنا خاطر الفيسبوك نتاعي مسكر دونك ما تجينيش تصويره. وقت اللي تجيك تصويره هنا تنزل عليها يجيك بارتاج سور فيسبوك. وكهو اون فوا تو بارتاج سور فيسبوك الاف هذه تولي خضراء، معناتها انت لو بونوس ليدرشيب نتاعك الي اكتيف. به فما هنا مون كونت تلقى فيه مون بروفيل، المعلومات الخاصه اللي حطيناها في الانسكريبسيون.
معلومات الخاصة بيك. هنا اذا كان باش فلوسك باش تاخذهم في الكونت بانكير، دونك تمشي تاخذ الغولوفي بانكير وتحط معلومات نتاعك الكل. اذا كانك باش تاخذ فلوسك بالكارت ماكوكو تشري الكارت من ماكوكو، الا اذا كان خذيت لو روبي اي بلس يعطيوها لك اوتوماتيكمون. تحط لو ريب، يعطيوك ورقه مع الكارت هذه فيها ريب ار اي بي، تحطهم هنا وتعمل سوفغاردي به باش الكونت نتاعك يولي فيريفي. هذه تولي بالاخضر. شنو لازمك تعمل؟ tu vérifies المعلومات نتاعك، بطاقة تعريف اكسيتيرا. تهبط اللوطة باش نعملو vérification du compte. donc photo du profil، choisir une photo، تدخل تختار تعمل sauvegarder. من بعد انت بطاقة التعريف نتاعك تبدا مصورها، تدخل هنا تعمل choisir un fichier باش تحط justificatif نتاع بطاقة تعريف، justificatif de domicile. اذا كان هي بيدها في بطاقة تعريف l'adresse، دونك تصور بطاقة تعريف à l'envers، والا تحط ان justificatif d'adresse مثال فاكتور ولا اكسيتيرا، تصورها دونك في اورديناتورك تحطها sauvegarder وتمشي تختار لو فيشي. كيف preuve de compte bancaire، عندك الغولوفي بانكير نتاعك تصوره وتحطه في فيشي، وهنا tu parcours le fichier وتعمل sauvegarder. بعدها تبعث ان ايميل للسيستم تقول له ميرسي دو فيريفي مون كونت، هو يثبت الامور الكل بطاقة تعريف كذا كذا كذا. بعد لو لوندمان تلقى لو كونت نتاعك اكتيف بالاخضر. وقتها تنجم مثال الدراهم نتاعك وفلوسك تصبهم. اذا كان هذا احمر فلوسك ما تنجمش تصبهم ني في الكونت ني في الكارت. مثال انت عندك هنا فلوس، تعمل دوموند دو روتري، تنزل على هذه وتختار قداش باش تاخذ دراهم. ابارتيغ من 50 دينار في تونس تنجم تجبد فلوسك وتقول له او بيان باش نصبهم في الكارت اذا كان عندك، والا في الكونت بانكير. هذه المون كونت. مون ريزو يعطيك جينيالوجي، اربر بينير و اربر يونيليفل. دونك في الاربر بينير اللي هي جينيرالمون باش نخدموا بها خاطر فيها البينير نتاعنا وين باش نحطو droite و gauche اكسيتيرا. شنو يحط لك؟ يحط لك هنا لي كريدي اللي حكينا عليهم. دونك هنا تلقى شكون عندك في الجوش قداش عندك في الدروات ولي كريدي. دونك جينيرالمون باش تلقى واحده صفر وواحده فيها ان نومبر. مثال كيف باش تعمل لو كوتي بريفيري ايتون دوني اماني مازالت جديده، احنا نقولوا مثال من الاول باش تبدا بالجوش خاطرها في الديبوردمون غوش. تبدا بالغوش فوالا، تحط وتعمل سومتر. ومن بعد هنا فوالا يحط لك هذيك باش وقت اللي اي واحد باش يعمل انسكريبسيون اوتوماتيكمون يجي في الغوش نتاعها. ومن بعد هي اذا كانت تحب سي بون حتى تكون في الغوش هنا، تحب تعمل في الدروات الدوا شونجي تعمل كوتي بريفيري دروات. اذا هو تلقى الريزو نتاعك قدامك. اون فوا هي باش تشري لو، هذه باش تتبدل سولون اللو اللي باش تشريه، بيرل روبي امرود ديامون روج ديامون نوار. بوزيسيون جولي بالنسبه للكونت اللي يتسكروا السوسيتي. هذا هو اللي احنا اكثر حاجه نخدموا بها لي كريدي. تربح برشا فلوس وعينكم عليها باش تعرفوا الريكروتمون وين تحطوا دروات ولا غوش. هذا في الريزو. في الريزو فما مي كليون هما اللي يدخلوا للبوتيك اون ليني نتاعك اي ils font des achats. pour le moment اماني هي شريت دونك تتسمى كليونت خاطر دخلت البوتيك وعدت اون كوموند نتاع البوستر اللي تعطيهم. تنجموا مثال تحطوا اللين نتاعكم sur فيسبوك وش فما شكون يشوف اللين يدخل il fait sa commande تجيه فوالا. هذا ريزومي لي ريفونو بونus ديريكت مثال. تجيه لا كوموند يخلص وانت ما تعرفوش شكون لا بيرسون. كي تدخل المون ريزو وتمشي مي كليون تعرفوا داكوغ. بهذه تلقى فيها الريزومي نتاع امورك الكل، روتري ماكبي كل شيء، لي بونus الكل وهيستوريك دي كوموند اللي انت تعديهم.
هذوما لي كوموند اللي انت تعديهم، هذوما اللي يخرجوا من البوتيك نتاعك وهذوما اللي انت تعديهم. نمشيو نوصلوا البوتيك. هنا عندك دو بوسيبيليتي، او بيان تو فا باسي اون سامبل كوموند اللي تربح عليها 25%، تبدا ماهيش كوموند كبيره، جينيرالمون اقل من 170. هنا لي لو اللي هما حكينا عليهم من بكري، بيرل، روبي، امرود، ديامون روج، ديامون نوار. دونك هنا عندك كوموند ب 170، تنجم تكون اقل حاجه 170، 175، 180، 190، 200، كلهم نجموا نعديهم في البيرل ونربح عليهم 32%، خير من 25%. اذا كان عندي كوموند اقل حاجه 370، مثل 375، 380، 390، 400، نعديو لو روبي، بيان سور باش تجينا اكثر من 240، يعملوا لنا ريميز 37% على الكوموند اللي باش نعديوها. اذا كان عندك كوموند اكبر 810 اي بلس، دونك تعدي تقول انا نربح 40% خير اكسيتيرا. وهما بيدهم هذوما لي لو اللي احنا نجموا نعملوا بيهم انسكريبسيون. دونك اذا كان باش تعدي لو تنزل على هذيا وتدخل، يدخلك للبوتيك تو في تا كوموند. والا اذا كان عندك اون سامبل كوموند تنزل على بوتيك ماكوكو. توا احنا باش نعملوا كوموند صغيره جست باش نوريلكم كومون سا سباس. ندخل للبوتيك تاع اماني، انا باش نعدي لها دو برودوي. مثال ان روج، تدخل تعمل اجوتي او بانيي وتدخل باش تختار الريفيرونس نتاعك. يحط لك هو الالوان هنا. بون الالوان هنا سي ان بو ابروكسيماتيف، سي با تو تافي اللون الحقيقي. وتختار مثال نختار 244 باش ناخذ منه اون سول بيس وتعمل اجوتي او بانيي. وقت اللي تعمل اجوتي او بانيي، البانيي نتاعك يولي فيه ان برودوي. باهي بعد بالاورديناتور ساهل نجم نمشي مثال soin du visage écran solaire. انا باش نعدي écran solaire نمشيلو لهنا نقولو ajouter au panier. بالنسبة الماكوكو الجيري vous avez moins de produits mais c'est le même système. كيف عندكم هنا بديتو نتوما باللي ماسك، دونك في soin de la peau تلقى لي ماسك نفس البروسيدور بالضبط. تعدي écran باش ناخذ انا par exemple 2، نعمل ajouter au panier. هذه هي الكوموند. نجم بيان سور نزيد، نمشي نشوف لي زاكسيسوار، مثال نمشي نشوف تشوفوا اللي تحبوا. مي به احنا اون ادمي كو لا كوموند هنا وفات. تمشي البانيي باش يقول لك شنو عندك. فوالا تزيد تثبت هنا اون بو شانجي، تزيد ولا تنقص ومن بعد تنزل على اكتواليزي، تزيد ولا تنقص من بعد يلزمك تنزل على اكتواليزي سينو ما تتفاليديش. بعد احنا مثال باش نحطو او بيان نمشي سور بلاس او بيان ارامكس. احنا نقولو مثال ارامكس هذا يوصلك للدار ويفكتر لك 7000. اذا كان باش تمشي الماكوكو ستور والا بوان رولي جربة والا بوان رولي اخر كيما في بنزرت ما تخلصش. دونك هاكا زادك 7000. طلعت لك 112 يعمل لي ريميز نتاعو تجيك 89 نت ابي. هنا فما حاجات نجمو نزيدوهم كيما كوفري كادو، بواطه حلوه نجم تعمل اجوتي، كيما الكتالوج تنجم تزيد خد اللي تحب 1 2 3 وتعمل اجوتي. هذوما خاطر ما فيهمش ريميز يتحطوا كيما هما. وفما باك دو 10 كتالوج 12 دينار تعمل هنا اجوتي ويتزاد لك في الفاكتور هذه. تعمل بروسيدي على شا اذا كان توتي ريغلي، يتعدى بور فيريفيي لي زانفورماسيون تاعك سي بون، تنزل على هذه سينو اذا كان تو شونجي ليميل ولا تو شونجي لادريس ولا نمرو تليفون تبدل لك وقتها تبدلو. نعاودو نرجعو للفاكتور ونعملو بايي مانتونون. هنا يجيب لي لي ميثود دو بايمون. انا كيفاش باش نخلص بالكارت ولا في البوسطه ولا اكسيتيرا.
جينيرالمون كي نعمل ليفريزون ا دوميسيل نخلص باغ كاش، دونك ننزل على هذه. تو انا كي ننزل عليها لا كوموند تتعدى، دونك سي با فولو، ما نحبش نعديها لا كوموند. تنزل على هذه تجيك باج اخرى فيها الادريس نتاع ماكوكو، وهذه يلزمها تولي 0. هذه معناها راهو لا كوموند نتاعكم تعديت. لا ميم شوز بالنسبه للو، نفس البروسيدور. دونك فوالا هذه كيفاش تعديو معناتها اون كوموند. ان شاء الله تكونوا فهمتوا شويه سيستم كيفاش ندخلوا للباك اوفيس. تحط نون دوتيزاتور، تحط المود باس، يلزمكم تقيدوهم صحاح. تدخل بشويه بشويه. تو وقت اللي كل مره تزيدوا تخدموا، كل مره تزيدوا تكتشفوا حاجه في الباك اوفيس، مي اسونسيلمون تعرفوا كيفاش تدخلوا له، كيفاش تعديو اون كوموند وكيفاش تعديو ان لو. بعد هذايا كل كملت لا كوموند هذا ولا 0، تمشي تبعث ايميل للسوبور. لازم ايميل للسوبور. تنحط لكم في الباج شنو ما لي زيميل تاع سوبور تونس وسوبور الجزائر. تقولوا لهم فاليداسيون كوموند والا فاليداسيون لو، اسمك ولقبك. bonsoir ou bonjour, je suis Flena, je viens de passer une commande, le paiement sera à la livraison, donc livraison. Merci de valider la commande. هذه لازمكم تحطوها. كان لو تقول je viens de passer la commande d'un lot كذا كذا، وتقول le paiement sera à la livraison. Merci de valider la commande. هذوما لازم تبعثوها، خاطر فما شكون يعمل كيفي اون كوموند ويبطل، دونك ما يفاليديوهالوش، ما يخرجوهاش كو سوا بارامكس ولا سور بلاس. الايميل لازم. داكور، ان شاء الله تكونوا فهمتوني. ومرحبا بكم، ولا بروشين ان شاء الله. سلام.